يا بنتي يا بنتي، خروج ايه وزفت ايه وانا عارفه اخرج ولا اتنيل بسبب المقرف اللي معايا ده؟ ما تصبر بقى واعمل لك اهو. الله، ده انا كل شويه اكله وانضفه، بقت حياتي عباره عن قرف وخنقه بدل ما تبقى خروج وفسح، بلا قرف وهم. خد ادفع، خد ادفع، قرفتني في حياتي. خد وخلص. ايه القرف ده؟ حتى المكالمه مش عارفه اكملها بسببك. خد قرف ده، ايه القرف ده؟ انا زهقت منك ومن قرفك. هو مش انا لسه منضفه لك ومغيره لك ايه؟ خلاص حتى الاكل مش عارف تعمله؟ مش كفايه ان انت مرزوع ومشلول وما بتعرفش تعمل حاجه؟ محسوب عليا بني ادم وخلاص بشللك ده.